هات المباحث. يا برنس هات المباحث. هاخد منك هات المباحث. طب ايه براحتك بقى. مش هزقت على حد يا باشا. الشركه دي بتاعتك حطها في جيبك. وما انت بتديهم لنا بقى ازاي؟ انت بتديهم لنا ما تاخدهمش ليه؟ لا مش انت بتديهم لنا بقى ليه؟ طب انت بتديهم لنا بقى ليه؟ بتدينا بقى كل يوم. عايزك تمشينا على ورا شغل يا صاحبي. هات المباحث. يا برنس هات المباحث. هاخد منك هات المباحث. طب ايه براحتك بقى. احنا بناخدهم منكم بقى. احنا بناخدهم بقى منكم. احنا بناخدهم منكم. انت تديهم لنا ما تاخدهمش ليه؟ لا يا باشا ما تتصل بنفسك. طب خد واحده. انا مش هزقت على حد يا باشا. طب احنا بس براحة. مش هينفع بقى احنا بناخدهم منهم باقي. ازاي ما ناخدهمش؟ هم مقطعين. ايه مش الحكومه لسه هتتبعهم؟ واحنا مالنا غلط. بص كده بخليك معاه بس بعد اذنك. لا ما خلينيش معاك. بص كده بخليك معاه بس بعد اذنك. لا ما خلينيش معاك.